السلام عليكم. معكم عبد المالك. اليوم جاني ايباد اير 5 في مشكلة بقاعدة الشحن. طبعا بحثنا على القاعدة كثير، مع الأسف غير موجودة، مش متوفرة بالسوق. دورنا عليها بأكثر من مكان وحاولنا حتى نجيبها من جهاز يكون خربان أو مسكر اي كلاود. مش موجودة القاعدة، غير متوفرة. فبدنا نحاول نستصلح القاعدة، نشوفها مع بعض. طبعا عندي انا هون هاي البن، وعندي هون برضو بن، هاي في منه هون مبين شوي. فراح نحاول نركب ارجل مطابقة لهاي الارجل هون وهون، ونعمل تست ان شاء الله على الجهاز لنشوفه ان شاء الله. يلا بسم الله. طبعا انا هون جبت كيبل. ممكن تستعين باي كيبل باي وصلة. هاي في عندي كيبل انا مكسور، تمام. ممكن تستعين بهاي النحاسات اللي مثل هيك، او ممكن تستعين اذا عندك قاعدة، اي قاعدة خربانة بس يكون هاي النحاسات سليمة، ممكن تاخدها. هلا انا راح اخذ من هذا نحاستين من هون، نق- نعمل قطع من هون، من هاي المنطقة ناخذ نحاستين ونلحمهم هون ونظبطهم ونحط لهم عزل ونظبط ونشوف النتيجة ان شاء الله. يلا بسم الله. هون طبعا كان ملحوم هون سلك، انا رفعت السلك هون. هلا هون مثل ما شايفين واضح عندي الشص الداخلي، راح نحط هون نقطة عزل وننشفها ونركب الأرجل اللي جبناهن من السلك. هي حطيت يوفي ماسك. هي بنعطيها تنشيف. بعد التنشيف بنحط الأرجل اللي استخرجناهم من السلك. هي هلا هون بعد التنشيف في عندي هاي الرجل هون، بس نشوفها هيك. هاي اللي استخرجناها من الكيبل كويسة هون مطابقة. نحطها هون هيك بهذا الشكل. هي هون هيك كويسة هاي الرجل. هي هون عملنا الحام، شايفين؟ هيها ثبتت الرجل مكانها. نعيد عليها بس للتأكيد انه 100%. تمام.
هلا بنحط الرجل الثانية هون ونفس الخطوات. شوف هاي ممكن تكون بدها تعديل او اشي. هون تقريبا هيك. هلا بعمل تنظيف للقاعدة وبدي ارجع اعزلها بشكل كويس باليوفي ماسك. احط لها يوفي ماسك مشان ما يتم خلع الارجل عند بس يتركب الشاحن وينشال ما يتم خلع اي ارجل.
عملنا عزل كويس هون للأرجل عشان ما تتسبب لي بأي مشكلة أو تنخلع أو تفك مع الزبون. خلونا ننشف الماسك ونرجع. هي بعد التنشيف خلينا نشوف قاعدة شو أخبارها. والله أخبارها كويسة شايف أنا تمام. خلينا نعمل تيست على الشحن. هاي الباور زد مش شغال حلو. خلينا نشبك الباور زد على الكمبيوتر. بسم الله. هي راح نوصل الكيبل هاي تم بفضل الله. هاي بلش يسحب معي شحن الجهاز، سحب طبيعي 100%. الحمد لله رب العالمين. هلا بنجربه برضه، بنلف الشاحن بنجرب السايدين يمين شمال. هاي الحمد لله شحن 100% الحمد لله. نجرب نفصل، نحط على السايد الثاني هيك، نجرب الجهة الثانية من الشاحن. هي بيشحن. هاي الصوت واضح كمان عندكم، اقرب لكم اياه على المايك لانه شاشة الجهاز مش مركب. هلا بعد شوي ان شاء الله راح نجمعه. هاي الحمد لله من فضل الله تعالى تم، وخطوات بسيطة وسهلة. وبصراحة القاعدة مش متوفرة، لفيت عليها هون بالأردن ما حصلتها. شكرا لكم جميعا على المتابعة، وبتمنى إن شاء الله تستفادوا من هالفيديو. لا تنسوا تعملوا لايك واشتراك بالقناة وفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. يعطيكم ألف عافية.